السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الدرس هذا ديال هذا النهار غادي نشوفو التتمة ديال لو كالكول ديال الياس لامبو سيغ لي سوسيتي. دونك انا التجأت باش نفوت لهاد الكور ديريكتومون نفوت لا ريغولاريزاسيون ديال الياس باسكو كاين لا بليبار عندهم ان بروبليم au niveau du calcul de l'IS et comment on régularise le paiement de l'IS à l'administration fiscale. Donc, il y a plusieurs difficultés parce que il y a des cas à retenir. Inch'Allah, fait le cours هذا ماشي شي حاجة اللي صعيبة mais tout simplement خص غيكون شوية ديال التركيز. Donc, كما كنعرفو كاملين بالنسبة لل'impôt sur la société, donc l'impôt pratiqué sur toutes les sociétés qui exercent une activité lucrative, ils dégagent des bénéfices. Donc, بالنسبة le cours il est disponible, mais au niveau de la pratique, au niveau de calcul des résultats, il y a un peu de difficulté. Donc j'essaie Inch'Allah faire le cours باش نوضح لكم كيفاش غادي نديرو نريغولاريزيو l'impôt sur les sociétés. Donc اول حاجه, donc la première étape, donc après le calcul ديال le résultat, donc après le calcul des résultats, كيفاش غادي نديرو نحسبوه. Donc عندنا premièrement deux étapes. Donc la première étape, c'est le calcul de l'ISD. Donc كما كنقولوا بالنسبه للUSD نورمالمون هو لو ريزولتا فيسكال. دونك اللي حصلنا عليه بعدا من العلاقه الاولى اللي كتقول بان لو ريزولتا فيسكال هو لو ريزولتا كونطابل بلس لي ريانتيغراسيون موان لي ديديكسيون. وهادشي كنت شرحته في الكور الاول شنو هما لي ريانتيغراسيون شنو هما لي ديديكسيون ولي ديفيرون ريانتيغراسيون لي ديديكسيون اللي كاينين. دونك بعد ما لقينا لو ريزولتا فيسكال, دونك هذا كنسميو ان ريزولتا فيسكال بروت. علاش بروت؟ لانه الا كان بوزيتيف, هذا لو ريزولتا فيسكال الا كان بوزيتيف, هنا كنهضروا على ان لونتربريز بويسكو il dégage ان بينيفيس خاصها تخلص لامبو. دونك باش غيتخلص لامبو خاصها اولا تتنقص الديفيسيت. وماذا يعني الديفيسيت؟ هو نورمالمون لي ديفيسيت بيدجيتير اللي كاينين عندنا في العوام اللي قبل, دونك ديال ان موان 1. دونك في ان موان 1 ويقدر يكون حتى عندنا في ان موان 2 و ان موان 3 و ان موان 4. هادو يقدر يكون فيهم دي ديفيسيت, يعني العوام اللي قبل غادي يكون بان في لا كونطابيليتي ديالنا عندنا ان ريزولتا فيسكال نيجاتيف. وحيت كيكون عندنا ان ريزولتا نيجاتيف, دونك هنايا كنهضروا على لو ديفيسيت بيدجيتير. كنتسناو حتى اللوكال اللي كيكون عندنا ان ريزولتا بوزيتيف. حيت كيكون عندنا لو ريزولتا بوزيتيف دونك ضروري خصنا نقصو منو الديفيسيت عاد باش نحسبو لو ريزولتا فيسكال نت. دونك هاد العمليه باش نحسبو لو ريزولتا فيسكال نت هو كناخدو لو ريزولتا فيسكال اللي حصلنا عليه بعد ما نقصنا لي ريانتيغراسيون, بعد ما زدنا لي ريانتيغراسيون نقصنا لي ديديكسيون ونقصنا الديفيسيت بيدجيتير, عاد باش غادي نضربوه في لوطو. دونك لوطو سولون لو باغيم اللي كاين عندنا بيان سور في لو بلان كونطابل في الديرنيير باج ديال البلان كونطابل, ولا لو باغيم اللي كان اون فيغور اللي هو من 0 حتى ل 300,000 ولا من 300,000 حتى ل 1 مليون. دونك داكشي على حساب لي باغيم اللي كاينين وعلى حساب لاكتيفيتي دونتربريز. بالنسبه لي طو حتى نشوفهم في ان اوتر فيديو. دونك لو كالكول اولا هذا غادي يكون عندنا الا كان عندنا بوزيتيف دونك ا روتونير, كان عندنا نيجاتيف دونك هذا سي ان ديفيسيت عاوتاني ا روبورتي لاني بروشين. دونك اللي كيهمنا هنايا هو نحسبوا لياس بهاد لا ميثود. دوزيامون غادي نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال, ولا كوتيزاسيون مينيمال كما معروفه دونك هي لوطو اللي سوا 0.25 ولا 0.75%. دونك هاد لي طو اللي كاينين اون فيغور حتى هما غادي نهضروا عليهم في لوطو براتيكي سواء لياس سواء الكوتيزاسيون مينيمال. فلا غولاسيون دو كالكول هي شيفر دافير اور تاكس بليس لي برودوي فينونسيير. بالنسبه لو شيفر دافير عندنا جوج ديال الحوايج اللي خصكم تعرفوها. لو شيفر دافير نورمالمون راه هو لو بوست 711 غير لو بوست 712 باش ما نبقاوش نجمعوا غير في شيفر دافير غير 711 غير فون دي بيان سيرفيس. دونك عندنا لو فون دي بيان سيرفيس الفون دي مارشانديز 711 et 712. دونك هذا هو نورمالمون لو كالكول ديال لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك بليس لي برودوي فينونسيير plus les produits imposables et les subventions et les dons reçus, plus les retenues à la source. Donc, retenues à la source, le cas des intérêts bruts. Donc, nous avons comme des intérêts bruts qui sont les produits financiers. Donc, je vais donc, le résultat. Donc, le résultat de l'opération, soit on a un résultat positif, donc une cotisation minimale supérieure à l'IS, et il y a une
اكثر من هذه ولا هذه اكثر من هذه. دونك نشوفوا الحاله الاولى عندنا لا كوتيزاسيون مينيمال سيبيريور على لياس. دونك حيت تكون عندنا لا كوتيزاسيون مينيمال سيبيريور على لياس اول حاجه دونك هنا غادي نقولوا بان لامبو دو اي لا كوتيزاسيون مينيمال. دونك هنا لونتربريز ماشي ما غاديش تخلص مي غيتخلص لا كوتيزاسيون مينيمال. لو مونطون ولا لو بلافون ان با دونك لا لو بلافون نورمالمون اللي خصو يخلص سواء الكوتيزاسيون مينيمال كانت كبيره ولا كانت صغيره. دونك هنايا ما خصهاش تكون اقل من 3000 درهم. دونك في هذا لوكال اللي عندنا اولا غادي نشوفوا لو كالكول ديال لا كوتيزاسيون مينيمال حسبناها لقيناها بوزيتيف كبيره على الياس. دونك غنخلصوا الكوتيزاسيون مينيمال. دونك ما غادي نخلصوا الكوتيزاسيون مينيمال حتى نحسبوا لو روليكا. دونك الروليكا شنو هي الكوتيزاسيون مينيمال ناقص لي زاكونت بروفيزيونيل. هاد لي زاكونت بروفيزيونيل هما لي زاكونت ديال ليكزيرسيس ان اللي فيرسيناهم في لو 31 3N, le 31, le 36N, ou le 39N, ou le 31 12N. Donc, هادو هما les acomptes provisionnels les déjà versés par l'entreprise. Donc, حنا ما غاديش نعطيوهم هذيك الكوتيزاسيون مينيمال كامله mais il faut déduire les acomptes provisionnels versés في هذيك l'année en cours. دونك من بعد ما غادي نقصوا لي زاكونت بروفيزيونيل غادي نلقاو ان ريزولتا بوزيتيف ولا غادي نلقاو ان ريزولتا نيجاتيف. عندنا دو كا. الا لقينا ان ريزولتا بوزيتيف سا فو دير ان ليطا مازال كتسالنا شي حاجه واخا فيرسينا لها حنا هذا سو سون دي زافونس غادي نعاودو نفيرسيو لها لو ريست. دونك هو لو بلس فوقاش غادي نفيرسيو او بليتا لو 31 3 ان بلس 1. Donc au plus tard, le 31 3 n plus 1. Et le premier acompte. Et là, le négatif, ce sont des sommes à récupérer dans les acomptes provisionnels. Il y a le premier acompte, on peut le deuxième acompte, حتى كنردو فلوسنا. Donc je préfère un tableau pour mieux calculer les reliquats à verser l'administration fiscale. Donc troisièmement, le calcul des acomptes. Donc حيت كيكون عندنا الكوتيزاسيون مينيمال سيبيريور على الياس دونك هنا خصنا نحسبوا لي زاكونت بروفيزيونيل. دونك لي زاكونت بروفيزيونيل سي فاسيل كناخذوا هاد الكوتيزاسيون مينيمال اللي حسبناها الاولى وكنقسموها على 4 دونك كتعطينا ان اكونت. دونك لو مونطون ديال لاكونت وكنبقاو نفيرسيو في لو بروميي 31 3 لو دوزيام في 36 لو ترويزيام في 39 اي لو كاتريام en 31 12. مي ابري اما غادي يكون عندنا بليس لو روليكا بوزيتيف ولا غادي يكون موان الروليكا نيجاتيف. دونك دو كا بوسيبل. من بعد غادي نفوتو نديجاجيو سكون ابيل ان كريدي دامبو. دونك هاد لو كريدي دامبو نورمالمون هو اللي غادي تروبورط لنا لاني ان بلس 1. هاد لو كريدي دامبو شنو كيعني؟ الا كانت عندنا لياس زيرو يعني الكوتيزاسيون مينيمال هو الكريدي دامبو. الا كان عندنا لياس بوزيتيف ولكن قل من الكوتيزاسيون مينيمال لان في هاد لوكا كامل كنهضروا على ان لياس قل من الكوتيزاسيون مينيمال. دونك في هاد الحاله كنهضروا بان لونتربريز كديجاجي ان كريدي دامبو. هاد لو كريدي دامبو كنريكوبيريو في لوكا الا كان عندنا في لاني بروشين عندنا ان ريزولتا بوزيتيف. صافي. دونك نشوفوا لوكا الجوج. لوكا الجوج هو لا كوتيزاسيون مينيمال انفيريور على الياس. دونك الا كانت كوتيزاسيون مينيمال انفيريور على الياس يعني ان لونتربريز الا ديجاجي ان ريزولتا فيسكال نت بوزيتيف وضربناه في لوطو وضربناه في لوطو براتيكي وعطانا ان ريزولتا بوزيتيف. دونك هذاك لامبو دي نورمالمون غادي يكون هو لياس. دونك الا كان لامبو دي هو لياس اول ايطاب خصنا نديروها هي نقصوا لي كريدي دامبو اللي عندنا ديال لي زيكزارسيس اللي قبل. دونك وحيت كنقصوا لي كريدي دامبو شكون هما لي كوتيزاسيون مينيمال بوزيتيف اللي ديجاجيناهم في لي زيكزارسيس اللي قبل. دونك عندنا الحق ان نروبورتيهم بوندون 4 صافي. يعني عندكم 4 ديال لي زيكزارسيس تقدروا تروبورتيو الكوتيزاسيون مينيمال ديالهم من بعد فو بوفي با روبورتي هذيك الكوتيزاسيون مينيمال. دونك هنا لياس دو غادي يكون موان لو كريدي دامبو. هذاك هو لامبو اللي خصنا نخلصوه لادمينستراسيون فيسكال غادي يكون هو هذاك لامبو دو. داكوغ. دوزيام ايتاب غادي نكالكوليو الروليكا كيما لوكا ديال الاول. غادي نحيدو لياس دو اللي عندنا هذا. دونك الميم لياس هذا غادي نقصو منه لي زاكونت بروفيزيونيل فيرسي. دونك هاد لي زاكونت بروفيزيونيل فيرسي ديال ليكزارسيس ان دونك اللي فيرسيناهم. دونك فيرسينا دي زاكونت بروفيزيونيل نورمالمون خصنا نحيدوهم من لياس باش نشوفوا واش غادي يخرج لنا عاوتاني غوليكا بوزيتيف ولا غوليكا نيجاتيف. الا خرجت غوليكا بوزيتيف خصنا نفيرسيوها او بلي تار دون لو بروميي اكونت
provisionnel de n plus 1. Ou il a خرجنا négatif, donc à récupérer dans les acomptes provisionnels donc de n plus 1. Donc, troisièmement, on va faire le calcul des acomptes provisionnels. Donc, on a le premier acompte au 31, 3n plus 1, le deuxième acompte au 36, 39 et le 31, 12. Donc, كيفاش كنديروا نحسبوا l'acompte provisionnel في هذه الحالة؟ هو لي اس دي هذا الأول قبل ما نقصوا منه الكريدي دامبو ديفيزي سور 4. دونك هذا هو لي اس دي. وبهذا غادي نكونوا عندنا دو كا. دونك ان بتي رابيل. دونك عندنا دو كا بوسيبل. حيت كيكون عندنا لو ريزولتا فيسكال بوزيتيف كنضربو في لوطو كتخرج لنا لي اس دي بوزيتيف سيبيريور على الكوتيزاسيون مينيمال. خصنا نديرو هاد الحاله. الا كان عندنا الكوتيزاسيون مينيمال سيبيريور على لي اس كنخدمو بهاد الحاله. دونك ان شاء الله غادي نخدم على ان كا دابليكاسيون في لوكا ديال الكوتيزاسيون مينيمال بوزيتيف اي لي اس نيجاتيف، وغادي نخدم على ان كا دابليكاسيون اخر في الكوتيزاسيون مينيمال نيجاتيف و لي اس بوزيتيف. دونك لي اس سيبيريور على الكوتيزاسيون مينيمال. دونك نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هاد الميثود ديال لو كالكول ديال لي اس. دونك دي كا دابليكاسيون ça sera facile à retenir ان شاء الله. يلا بون شانس et à la prochaine.